لا فروجة تيزي رشد. فروجة تيجي فروجة كان كونيس نسمع فروجة لا وردية ديال مزاري بوثارة تيزي رشد تلا كلها تيزي بوامان طاسي قلنا انا كن لا يوجد ما قلنا تمجوط ثنا تمجوط تشفي غير في اللاسين كاينين عندنا بريغ افيك ريفيج فوالا اكزاكتومون سوفون زابلي وي لا ثاني فرحون ديالنا كي تبوينا ذي سميس بحضوش سميس لويزا وي ماشي ويزا الزهرة وزهرة تسات سميت الله المعركة ذينا تسات ديك سن الماطي وحركي زهرة ولا سيتي دي وحركيني نغاندي ما يقال فوالا اكزاكتومون يعني المهم ذاكيني دوار كوريات اللي عندنا كوريات تيراوين 59 تيراوين يكبرن الحرب ديالنا كوريات دوار كوريات كوريات نروح هذاك اللي ديالنا كي تاع الميشلين نروح تورار نروح ديالنا كي تاع السوحال نروح ديالنا كي إيلولا أتيجار هذي سميس كنا في أتيجار ذيناك محسوب تيجي كملن الثورة دي بي 59 يعني la 1062. Les postes anciens, évidemment, ils sont connus, là, Cheval, Tizi Ouzou, Rachir, capitaine Cheval, deuxième Achoran. Il a Oudino, l'Arba Beni Douala. Il a capitaine Bandi, Thalou Harzoun. Il a lieutenant Boubien Kfarhoun. Il a Boubien, il a Boucher. Lieutenant Boucher. Oui, il dit que c'est des centres de torture et d'exécution, etc. Oui, il y a des sas. Il y a des zones interdites, partout les zones interdites. Les villages Borbery, ce qui s'est passé, il y a des choses qui s'est passé. وقيت ولا ذين إلا ذين نظرة إذا جي ذانكيت الدور المسبرين ذاكي لعب الدور ذا القرآن إلا قذي يحيى إلا العربات قاسية قاسية العربية إلا الترار إلا العربة ثفلا لأن لا على كل حال سيدي بطيون المسبلين اللي يتعاونن المجاهدين السابوطاج لي رانسينيما اكسيتيرا يعني تصيق لنا لكن نكون ما ادري ولكن توجور البوبل سي البوبل كي لا في لا ريفوليسيون بدون البوبل ما نقدرش نخدموا كيف لانديبوندونس الى قد الشعب اي سيرين ثمورث بدون الشعب ولكن اسمين هناك الجيل نوفمبر 54 يضحى يبيد الاستقلال يبيد ثفاث يثمورث الى قد جيل النظام الى قد يكمل الى قد يبدل الحاله يزرع الحاله مثل الحاله هذه يكمل التشييد يعني والعمل كذا ولكن بالعكس هو هناك الشعب كي وثلث فيما ايوا الشعب البارد اكزاكتومون نو سيلمون بارد اثن تكشنيت يون الهلاك لا كوريبسيون الطمع كل شيء الطمع يعجب والله سي لا لاشتي البروبليم مقران ذواقيه كاين الزاد العصر كاين نعاش تورا سباغاس العصر الانحطاط سي ديكادونس لا سوسيتي ما تروح ذاك السير خلاص اكزاكتومون لا عرفن زيك النيو ساعات العصر العصور يعني لا
لي بيريود بدا الجاهلية، ومن بعد وساد العصر العباسي، العصر العباسي الثاني ولا نسير، العصر الازدهار، l'apogée à la période baravine, l'apogée c'est la civilisation très riche la civilisation. Bien sûr. Mais إذا سميت وسام العصر الانحطاط ساكنها لا ديكادونس ثكرة الاقتلاع الخداع. C'est un métier. ثكرة ماشي لعب. فوالا أقلا ثورة ديال العصر الانحطاط. لا سوسيتي الجيريان تغلي ديال لا بيريود de décadence morale. ما توالي ان مينيستر يتاخر، ما توالي ان بريمير مينيستر يخدم لي بلاك او ليو دو بارلي سيريوزمون، يغير ثمور ثاقيا الديفاون، يغير ثما يهضر الشعب، يغير فهمنا راه تنسيني بلي الحقار يحقر الشعب. il n'est pas conscient. ذاكي البروبليم ام قران، البروبليم ذاكي ام قران واقي خطر وتسكن راه الحق وين يسعان المخ، وين يسعان المخ سي ديفلوبين يغرفيك الى قص في كضافوس، الى قد تساليض نكوني بالعكس وين يغران يفهمن ويسعى مكان، إلا تتكرض نغا تخدعض ذينا تساوض مكان. ذاكي الغلطة ثم قرات وتسكن راه افوس العبدي الى قني ثمور ثاقي كتقيم خاطر شوار نكوني بالاحترام نسعى لا جينيراسيون، نسعى إركازن يفهمن الى قاس نفكي مكنسن، الى قد سير ثمورث يعني خاطر فهمن غران ماشي يونادي يهدر أتصن في الناس ذي العيب هم مينيست بروميير مينيست العاب ذو السينة هذه يهدر أتصن في الناس. ولكن سمحي يا سي المولود يا دي مينيستر qui sont pas honnêtes. Il y a un premier ministre qui dit n'importe quoi parce qu'il a قد يصير كيعبر الشعب. يدونيك النهاية. Tu as un président اللي مورايا كيما يتقدمن، ان مينيستر كوادينا ولا قرا ديريكت تكسل. Un président n'a pas le droit de faire des blagues. Exactement. Un premier ministre n'a pas le droit de faire des blagues. Le problème. blague المسائل معنا. Le problème ام قران ذواقي. ترى واقي غير باسكو لي بريمير مينيستر إلا قصد va nous imposer les blagues. واقي ما كنسينا بومديني ثير مربي الناس راجل المناسب في المكان المناسب. سي ان مو فريمون. لا راجل مناسب في المكان المناسب. اكزاكتومون امر خيرا وذاك ونتصور ذاكيه وتصور زرا اكني تضرا على الانديبوندونس لي فرونتيير الضمان ديالك كل يوم يسدون لو تيتر دو مجاهد اتسيتيرا يتضرا ديال الحكومه الزمنيه يونا تفضل يسعى لا الفهم لا القرايه، تفضل الدبلوم ترافيكي تصير